السلام عليكم ورحمة الله. معكم محل الإلكترو عبدو ليساسفة. مرحبا بالإخوان والأخوات. الإخوان سمحوا لينا غبرنا عليكم، ولكن إن شاء الله غادي تكون هاد العودة إن شاء الله مستمرة معكم إن شاء الله، بحصيلة مستمرة، ما بقيناش غادي نغبروا عليكم إن شاء الله. أول حاجة غادي نبداو بها هو هاد العملاق ديال شركة أوبو، الرينو 10 256 8 جيجا ال RAM. تليفون كما كتشوفوا الاخوان نقي، الثمن ديالو كيبقى ب 3300 درهم. الرينو 10 256 8 جيجا ال RAM، الثمن ديالو 3300 درهم. كاين عندنا هنا الاوبو الفاند اكس 5 256 8 جيجا في ال RAM، حتى هو كيبقى في سناب دراغون 888، الثمن ديالو كيبقى ب 3300 درهم. كاينه هاد موتورولا الايدج 30 نيو، شوف واش الايدج 30 نيو هادي ولا هي الايدج 30 نيو 128 8 جيجا في ال RAM 5G، الثمن ديالها الاخوان كتبقى 1700 درهم، 1700 درهم، 34000 ريال. كاين هنا اوبو الرينو 8 لايت 828 5G، الثمن ديالو كيبقى ب 2000 درهم، الثمن ديالو كيبقى ب 2000 درهم. كاينه هادي الهوت 9 بلاي، الثمن ديالها كتبقى ب 700 درهم. كاين هنا اوبو الرينو 6 برو 256 12 جيجا في ال RAM، سناب دراغون 870، تليفون جديد مراية، الثمن ديالو كيبقى ب 2900 درهم، 2900 درهم. سامسونج ا 12 الثمن ديالها كتبقى ب 1200 درهم، 1200 درهم. كاين هنا المي 11 لايت، هذه المي 11 لايت 5G، شوفوها هنا مي 11 لايت 5G 128 8 جيجا في ال RAM، سناب دراغون 778G، الثمن ديالها كتبقى 1900 درهم، 1900 درهم. التليفون هذا صراحة الفخامة، اوبو الرينو 6 5G، فيه 128، فيه 8 جيجا في ال RAM. هذا الاخوان في سنة 2022 كان حاصل على احسن بطارية في العالم، 128 8 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو كيبقى ب 2200 درهم، 2200 درهم. كاين عندنا هنا الوان بلس 9 برو 828 سناب دراغون 888، الثمن ديالو كيبقى ب 2900 درهم، 2900 درهم. كاين عندنا هاد نوكيا، هادي نوكيا 5 point 1 plus، فيها 32 3 جيجا في ال RAM، port ديالها Type-C، بياسه باقا جديدة، الثمن ديالها 650 درهم. من بين الاكسسوار اللي كاينين عندنا الاخوان، هذا ال casque هذا الاخوان راه ماشي البي9، ماشي البي9 plus، هذا الايربودز ماكس، الشكل ديالو مخدوم على ال original الاخوان، فيه promotion مازال مستمر، الثمن ديالو كيبقى فقط 150 درهم. الشكل ديالو هو هذا، يجينا بالبوشيطه ديالو، وكاين فيه الالوان، راه فيه جميع الالوان، فيه ال gold بالكحل، فيه ال gold بالابيض، فيه الابيض، فيه الازرق، فيه جميع الالوان. الثمن ديالو كيبقى 150 درهم promotion. كاين عندنا بوكو اكس 5 برو 128 6 جيجا في ال RAM، تليفون صراحة العمالقة ديال شركة شاومي، كما كتعرفوا البوكو راه série من شاومي، الثمن ديالو كيبقى ب 2900 درهم، جديد مطرق 2900 درهم. كاين عندنا اوبو الا 78 5G 428، هذا ال série ديال 5G الاخوان 428، الثمن ديالو 2100 درهم، جديد مطرق حتى هو 2100 درهم. اوبو الا 98 5G جديد مطرق 8256، الثمن ديالو كيبقى ب 2900 درهم. كاين هذه السوني الاكسبيريا 10 4 128 6 جيجا في ال RAM، تليفون تقريبا جديد، الثمن ديالو كيبقى ب 1800 درهم. وكاين الهاتف صراحة اللي عملاق هو هذا صراحة مقارنة بالثمن، الريدمي النوت 9 تي 5G 464، الثمن ديالو الاخوان كيبقى ب 1400 درهم. هادشي اللي كاين الاخوان، في انتظار جديد. كان معكم محل الكترو عبدو ليساسفة، الى الملتقى ان شاء الله.